الاحداث ديال سبته ومليليه، ودائما تتلقاو راه الكراغيل ولاد بوتقبه ولاد ام حسن. المشكلة ماشي هنا، المشكلة هو الناس تتساق بالفيسبوك. الفيسبوك ما بقاش عندي مع مو انا من بكري سنين هادي اللي تتلقاه كلها تيشرق كيغرب، شي يدير فيها محلل، شي يدير فيها عالم في الرياضيات، شي كل واشنو كل واش تيحط لك حدا الميكرو تيبدا حنا مظلومين، حنا في هاد البلاد هادي. ساقو هذوك الجمهور ديال الرجاء تا هو في بلادي ظلموني، وبنادم ما عارفش بلا راه مع الاعداء، درتيه هكا معاك الاعداء، درتيه قدا حداك الكراغيل، حداك الصبليون، حداك التوانسة، زيدهم تا هما، زيد المصريين، كلشي كلهم اعداء. واللي يقول لي من غير هذا الشيء فهو عدوي. يلا نوض.